الصغار أشوف الوال، أنادي وصوت رجالي حبيبي، وأنا وعدك لي إذا دار الزمن فينا وإذا دعنا وتأذينا نروح لشارع الذكرى اللي فضلها تلاقينا. أروح وانطراك اليوم اتيم من الحضن محروم، أروح وانطراك اليوم اتيم من الحضن محروم. طلعت أعذار يا بدر بقلب ما يبطل اللوم، تعالوا سكت ظنوني تريد تشوفك عيوني، تعيش شلون من دوني، تعيش شلون من دوني. ذبحان الله وحيد ويلهم ومصغر أشوف الوال، أنادي وصوت رجالي حبيبي وأنا وعدك لي. طن طن طن. عاش هالصوت، ما تخليني أسكن في حنايا صوتك. هذا شو؟ الله يوخذك، على يوخذ اللي غازل فيك. حلو صوتك، جميل. الله، تسكن في حنجرتي؟ أسكن في حنجرتك ليه؟ أنت شو حمص لوزة؟ كيف تسكن في حنجرتي؟ أنا بسكن في قلبك. عندك فوبيا من الحكي الحلو؟ والله لا تروح يا ربعي. يا جماعة لا أخسر، ترى خسرنا بالغلط المرة اللي فاتت. ذبحني اللي انت تغني. لا قاعد بقلد فيكي. انا ما اغني كده. ذبحني الليل بدونك، غني لي يا إيهاب. شلون أغني لك بعد ما صوتك حلو؟ ما في أي صوت يحلى بعد صوتك. لا عادي عادي. لا ما ينفع. لا لا غني، الله يسعدك، صوته جميل. طيب غني. مين حكى لك إن صوت؟ لا تروح. مين حكى لك إن صوتي جميل؟ راحت راحت، الله يسعدك، غني. وجد يا وجد، يقين يا يقين. جميع الداعمين شكرا، يكبس وشكرا. I love you. تفضلي. طيب أغني. ايش اغني؟ غني لنا أغنية. ارسلوها بالله كمان بوسة يا جماعة. والله بقولوا لي انت بتغني. انا لو اغني من عم جينا تحذير. ليش؟ من الصوت. آه، عودة هي الصوت. لا صوتك حلو يقولون. ايش اغني لك؟ ها غني لي، يقولوا لي اغنية بغنيها. ايه ذبحني الليل وما جاء، ايه لا لا يا دعاء، شيلة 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 يا شيلة يا دعاء. شو الشيلة يا دعاء؟ تضحك علي يعني؟ تبني بعينات اللي فعلا فايز. الحكم عليك. غني انتهت فرحة سنيني، طرنت يوم فرق نضانيني، وضرا من نار بكنيني. غني غني. حزن في وعودي غياب القصيد ظنون،
غالي زاد بالقسوة غبوني وغرق الدمع عيوني وانجرح بالدمع عموقي من دموع يلا من دموع العين طاح. مش حافظها، كمليها كمليها يلا. والجفاه بلوق لاحت تبان الأيام وراحت جفي دمي في عروقي ترررر يلا حيها. طب اسمعي، كم طولك؟ أنا سألتك الأولى، يعني أنا من الأحسن تقول لي أنت عشان أنا قاعد مكتبوا لي إنها طويلة. أشوف الإشاعات لا تصدقهم، أنت قول بس وأنا بقول لك. لا أنا 170. بقوا ولا بقوا كم؟ 190 يمه. لا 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 مو 90، لا تخاف، شوف لا تخاف، اسمع اسمع اسمع، تهربوا لنا الناس، اسمع اسمع اسمع، نتفاهم نتفاهم، زين لحظة نزل إيدك تمام، لا تخاف لا تخاف، ترى احنا ما نسوي شك، اسمع نتفاهم اوكي، في تواصل. هم يطلعون علي اشاعة اني انا متر وتسعين ايوه تمام، بس اوكي انا تراني مو متر وتسعين، والله عندي شوف كم؟ اسمع اسمع، لازم نتفاهم، ترى التفاهم هو اهم شيء، انت قلت لا مش تخاف خايف. ولا تندهش. لا مش خايف ولا مندهش. انت كم قلت عمرك؟ يا ربي كم طولك؟ متر وسبعين، متأكد يعني ما في سنتيمتر زايد انت؟ لا والله أبد، هي لصق. اوكي انا يعني شوف انا متر كده، شوف 70 موجودة، 70 موجودة. خلينا نتفق انه 70 موجودة اوكي. أوكي بعد ال70. ال70 تأكدنا انها موجودة صح؟ اتفقنا حلو عليها. يا في حلو الجنة. حلو. ما بعد، باي الرقم؟ شوف ال70 موجودة خلاص انتهينا منها، في 3 سنتيمترات بالغلط احيانا، مثلا اذا فردت شعري بيروحوا، حصيت اذا يعني حطيت 73، كوتشوفال بطول. بطيت 173، ما في فرق، مع شوية عضل شفت شفت. تزبط الأمور يبا يعني. والله أحس إني موافق. استخرتي؟ استخرتي طيب؟ لا انا الحمد لله دايما استخير. طيب مستخير ما الاقيك، الاقيك عامل لي بلوك. شكلي انا اللي مو خير. انت مو خير يا دعاء، انت كل الخير. الله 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 الله، غريبة انا هلا مضحكة. عرفت ليش ما تزوجت. طيب طيب قول لنا يعني، فضفض لنا ليش ما هنشوف تزوجت؟ ليش بدري لسه. ما اجاك النصيب ولا النصيب انت ما رحت له ولا متأخر ولا عندك شيء؟ ايش ما اجاني النصيب؟ هو بدهم يطلبني البنت؟ يعني ما تعرف، ممكن انت تكون تنتظر البنت، يمكن عندك كده شموخ ولا زيت نفس ولا بالحب ما في شم. بالحب ما في شموخ. طيب وليش ما تزوجت الله يسعدك؟ استناك وري. طيب انا كبرت وطولت غادية وبطول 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 لأمتى الله يسعدك؟ طولت كأن ترى اذا ما لحقت تجوز ما تشوفني. ظلك طولي لفوق. لا خلاص لأمتى يعني؟ خلاص خلاص، لأمتى الله يسعدك تنتظرني انت أطول؟ ها؟ دماغ وشايفة حالك آخر حبة. كل ما أحكي لك إنه أنت حلوة وأنت أمورة وأنت صبية كثير ذكي ومن هالسوالف، ما بتصير ما تضحكي. أنا شوية يعني شوية فعلا أنا أحس أحيانا إنه أنا آخر أحبة، ليش؟ لأنه ما شاء الله يعني ليه خشمك على أسأل. شارعين؟ ولا شو لا ليش شارع ليش واحد، ما شارع. حبة فكرة. طيب ليش ما تزوجت الله يسعدك؟ ما لقيت نصك التاني ولا انت بنصين اصلا خلقان؟
لا شو اللي بقولك، مالك علي، شو اللي بنص الخلقان.